مدينة أجمع الجزائريون والمستعمرون جميعا على حبها. نفحاتها تحيي قلوب الزائرين. عاصمة الفن الجزائري ونبض الجزائر الذي لا يهدأ. مدينة الأقدام السوداء التي نفضت غبار الموت وباتت حياة الجزائريين جميعا. المحتل يعود زائرا. شلل في الحياة بوهران واستنفار كامل، طرقات قطعت وأخبار تتوالى، والجزائريون غاضبون، فالضيف الذي يطأ أرضهم اليوم هو رمز لاحتلال استوطن بلادهم لسنين طوال. فما هو تاريخ هذه المدينة؟ ولماذا سميت مدينة الأقدام السوداء؟ وهران مدينة في زمن الحرب. وهران أو الباهية كما يحلو للجزائريين تسميتها، المدينة التي جمعت قلوب كل ساكن الجزائر حولها. تقع وهران على الساحل الغربي للبلاد على البحر المتوسط. تعد عاصمة غرب البلاد وثاني أكبر مدينة بعد الجزائر العاصمة، وبعيدا عن مكانتها القلبية لدى الجزائريين جميعا، فإنها مركز اقتصادي وتعد ميناء بحريا مهما. ومن حيث الاقتصاد فإن مكانتها تأتي مباشرة بعد مكانة الجزائر العاصمة، وفي المرتبة الثالثة في مدن المغرب من حيث عدد السكان، إذ يقطن هذه المدينة وحدها نحو 1.5 مليون نسمة. والباهية مدينة أمازيغية الأصل، كانت تسمى إيفراس. استوطنها الأندلسيون وعمروها في القرن 11، وجعلوا لها مكانة تجارية وبحرية مهمة، خاصة في عهد بني زيان، لتعاني هذه المدينة ويلات الاحتلال على مدار قرون. الإسبان جرح غائر في قلب وهران. لم تكن غرناطة المدينة الوحيدة التي شكت قهر الإسبان وإجرامهم، فالجزائر ووهران تحديدا كانت من المدن التي عاشت أهوال الاحتلال الإسباني، الذي أذاق تلك المدينة الفظائع وارتكب فيها أبشع المجازر. فعام 1505 قرر الكاردينال كاسيمينساس خيمينيس الإسباني المعروف بتعصبه الديني ملاحقة المسلمين الفارين من الأندلس إلى شمال أفريقيا، وأمر الجاسوس الإيطالي جيرونيمو فبانيلي بالتوجه إلى وهران وإعداد خريطة لمدينة وهران، خاصة بناءها المرسى الكبير، وعلى أساس الخرائط والوصف الدقيق لوضع المدينة وميناءها. توجه الأسطول الإسباني في 29 من أغسطس سنة 1505 باتجاه المرسى الكبير، وهب سكان وهران للتصدي الحملة الإسبانية، لكن الظروف الجوية أخرت وصول السفن، فظن الأهالي أن الحملة فشلت، وعاد كثيرون إلى مواقعهم ليصل الإسبان في 11 من سبتمبر، فكان قتالا غير متكافئ ارتكب خلاله الإسبان مجازر كبيرة على مداخل المرسى الكبير بوهران، ثم دخلوا المدينة وارتكبوا بأهلها مجازر لا تنسى، وحولوا على الفور المسجد الأعظم بالمدينة إلى كنيسة، لتعلن السلطات الإسبانية أسبوعا كاملا من الأفراح داخل إسبانيا ابتهاجا بهذا الانتصار. ونهب الإسبان تراث المدينة وتحفها ونفائسها وكل ما حوته من كتب نادرة ليشحنوها إلى إسبانيا، كما استخدموا العائلات الإسبانية المسيحية وأعادوا توطينها في المدينة في محاولة لطمس هويتها. واستمر الاحتلال الإسباني لمدينة وهران الجزائرية حتى خرجوا منها نهائيا عام 1791، بعد 3 قرون تقريبا من احتلال قاس وغاشم أتى على تاريخ البلاد. الاحتلال الفرنسي حقبة سوداء. لم تنعم وهران كثيرا بحريتها، إذ سقطت بعد ذلك على يد الاحتلال الفرنسي، فداخلها الجنرال شارل ماري دينيز دامريمون قائد البعثة الفرنسية، ونشبت معارك متفرقة بين الحامية الفرنسية في وهران. وكانت حقبة غزو الفرنسيين للجزائر حقبة مروعة، إذ استخدم الجيش الفرنسي ما عرفت بالأرتال الجهنمية، ولم يفرق بين الرجال والنساء والأطفال في القتل. كذلك استولى الفرنسيون على الأراضي الزراعية ومنحوها للمستوطنين الأوروبيين، كما لجأ الفرنسيون إلى الخنق بالدخان لإفراغ القرى من أهلها. مدينة الأقدام السوداء. منذ احتلالها لوهران عمدت فرنسا إلى إفراغ المدينة،
واستبدال الجزائريين الساكنين فيها بأوروبيين وتحويلها لمدينة أوروبية. وبالفعل تذكر بعض المصادر أنه لم يبق من سكان المدينة إلا 250 جزائريا من أصل 10,000 جزائري. منذ ذلك الوقت تحولت إلى مدينة الأقدام السوداء نسبة إلى المستوطنين الفرنسيين والأوروبيين المولودين في الجزائر، أو الذين عاشوا في الجزائر مثل الإيطاليين والإسبان والماليتيين، فضلا عن اليهود خلال فترة الاستعمار الفرنسي. وترجع التسمية إلى لون أحذية الجنود الفرنسيين الذين دخلوا الجزائر للمرة الأولى والتي كانت سوداء، بينما يربط البعض هذا الاسم بالمزارعين من المستوطنين الذين كانوا يعصرون العنب بأقدام حافية لإنتاج العصير والخمور. وقد نصت اتفاقية إيفان لإنهاء الاحتلال الفرنسي في الجزائر التي وقعت بين الحكومة الجزائرية المؤقتة ونظيرتها الفرنسية عام 1962 على اختيار الأقدام السوداء خلال 3 سنوات بين نيل الجنسية الجزائرية أو الاحتفاظ بالفرنسية واعتبارهم أجانب. واليوم تضم فرنسا نفسها نحو 1,000,000 شخص من الأقدام السوداء، يعيش أغلبهم في جنوب فرنسا خاصة في مارسيليا. وقد رفعوا مئات القضايا أمام المحاكم الجزائرية للمطالبة بطرد عائلات جزائرية من منازلها وتسليم هذه البيوت لهم. وهران اليوم من أهم مراكز الصناعة الحديثة والتجارة الخارجية في القارة بأسرها، وتنافس مدينة الجزائر بشدة، ويصفها الجزائريون بأنها تمتلك خلطة عجيبة تجعلها الأقرب لقلوبهم. وقد تحولت وهران إلى رمز لنجاح أي عمل فني موسيقي أو درامي أو مسرحي، ومكان يحج إليه أهل الفن. هكذا حولت وهران سنوات الدم والدمار إلى ضحكات وبسمات رسمتها على شفاه الجزائريين.